مرحبا يا أصدقائي، رجعت لكم فيديو جديد. في هذا الفيديو راح نتحدث عن الجي 73. شو هو جي 73 دريلينج سايكل، كيف بينكتب وكيف بيتم برمجة الجي 73 على هذا الشكل. أول شي عنا الكود هو جي 73، بعدين يجي عنا المحاور أو النقاط اللي تكون عند الأداة الإكس والواي، بعدين بيجي عنا المحور الزد، بعدين عنا الار، الكيو، الاف. يا أصدقائي، الجي 73 قلنا هو الكود. الاكس والواي عندنا هذا الشكل، عندنا هذا الشكل، عندنا ثقب هون ثقب هون. طبعا هون الاكس هون الواي هي، طبعا هاي الارتفاع هاي هي الزد. الاكس والواي احداثيات النقطة، الاكس والواي احداثيات النقطة. الزد هو قيمة عمق الثقب لوين ما يكون هو عمق الثقب، من هون لهون هو نعطيها قيمة عمق الثقب. الار هو مستوى التراجع. الأداة راح تدخل تقوم بعملية فتح ثقب بمقدار معين انت تحدده هون. عفوا، مستوى التراجع، الأداة راح تدخل تقطع بمقدار معين وراح ترجع بمقدار معين. مقدار التراجع هو قيمة الار اللي انت بدك تحدد له اياها. الار هو مقدار التراجع. عندنا الكيو هو مقدار قطع في كل نزلة للريش للأداة. يعني قد ما تعطي القيمة الكيو فهي بتنزل بهاي القيمة، والار هي الرجوع. طبعا الاف هي التغذية، الفيد. في شغلة تانية فينا نضيف لها كمان بي، وهي تعني، قلنا في بعض الأحيان في بعض الثقوب نحتاج يكون العمق نظيف، فبذلك نحتاج إلى دوران الأداة داخل الثقب بدون تغذية، وإنما لفترة أو وهلة من الزمن. فالبي وظيفتها هي إنه تبقى الأداة داخل الثقب بمقدار معين، وحدتها ملي ثانية. يعني الألف بيعمل 1 ثانية لأنه وحدتها ملي ثانية. فالبي هو مقدار أو الوهلة الزمنية لبقاء أداة في قاع الثقب. فينا نضيف إحداثيين أو أمرين نفس هذا البلوك، هن ال والكي. الكي هو عدد مرات التكرار. كم مرة بدك تكرر؟ هو عدد مرات تكرار. ال إلى وظيفة عدد الثقوب التي حدد المسافة بينها بإحداثيات تزايدية. إذا استعملنا جي 91 حددنا مسافة بين الثقوب، فالأي هي عدد الثقوب التي حدد المسافة بينها بإحداثيات تزايدية. عندما نستخدم الكي مع الأمر الجي 91 فإن ال تمثل عدد الثقوب محدد الإحداثيات التزايدية بالقيمة المدخلة بالإحداثيات الإكس والواي. إذا لم تظهر ال في البلوك فهذا يعني أن عدد ثقوب 1. إذا كان أكثر من ثقب فنعطيها قيمة لل أو نضيف ال للبلوك. عندنا هذا المثال، لدينا خامة على سبيل المثال يكون على محور الزد هو القيمة الكلية، ارتفاع الخامة 50 مليمتر. عندنا 4 أثقب، مقدار كل ثقب أو عمق كل ثقب هي 25. النصف القطر الدائرة أو الثقوب هي R5، معناته بأداة راح يكون قطرها 10 مليمتر.
طول الخامة على محور الإكس هو 100 ملم، على محور الواي كمان نفسه 100 ملم. النقطة الصفر هون المطلوب منا برمجة هذا الشكل لإجراء 4 ثقوب. قلنا نحدد البلان جي 17، بعدين الأبعاد هي مترك جي 21، بعدين نقل الصفر ننقل هون على سبيل المثال هاي هون هي طاولة الماكينة أو فرش الماكينة، والصفر موضوع هون بدنا ننقل الصفر لهون. الجي 54، بعدين التغذية هي لكل لفة أو على لفة جي 95. اختيار أعداد على سبيل المثال يكون أعداد رقم 1 M6 تبديل العدة، بعدين الدوران مع عقارب ساعة 3 والسرعة هي 1500، بعدين جي 90 أبسولوت البرمجة أبسولوت، الجي 54، بعدين الجي 0 إكس 0 واي 0. بدنا نجي لهون هاي النقطة الصفر، الجي 54 الصفر إلى هون محطوط. بعدين استعواض طول أداة القطع قلنا بالجي 43 ننزل مقدار معين هي 50، هون 50 راح نصل قبل ما نصل الأداة، فهي من هون لهون هي 25، راح نكون على 10 هون فوق بالزائد. طبعا العمق هون يصير بالناقص لأنه صفر محطوطة هون، يعني من هون وانت نازل راح يكون بالناقص، من هون من هون لفوق فهي بالموجب. بعدين الزيت 10، الاتش للأداة 0 1. هلا الجي 98 هي المستوى التراجع أو مستوى الأمان، تكون هون. الكود قلنا جي 73، الإكس على الإكس يبدأ من هون على الإكس 20، والواي على الواي هي المركز كمان على 20 واي 20. بعدين يجي عنا الزيت هو العمق، عنا 25، معناته هي بتنزل لتحت، معناته هي راح تكون بالسالب ناقص 25. الار قلنا هي مستوى التراجع في كل شوط أو في كل قطع، نعطيه 1 ملم. الكيو مقدار قطع في كل شوط أو كل مرة كش قد بدك تنزل بالأداة في الخامة، راح أنزل 2 ملم. بعدين التغذية راح أعطيها 120. نحن هون النقطة اللي بعدها من هاي النقطة لهاي النقطة 60، وفيها هون عنا 20. قلنا جميع الأبعاد منسوبة إلى نقطة الصفر لأنه مستعمل الجي 90، معناته صار عنا على الإكس النقطة اللي بعدها على الإكس صار 80، على الإكس 80. نحن هون على 20، وعنا الواي البعد من هون لهون هو 60، وهاي كمان من هون لهون 60، في عنا 20، معناته الواي صار عنا شقد صار 80 بالموجب. بعدين على الإكس بدنا نرجع لهون، ما قلنا من نقطة لهون هي 20، معناته على الإكس 20، على الإكس 20. هاي الدورة الدريلي قلنا بس ننتهي من دورة بدنا نلغيها. الإلغاء يتم عن طريق الجي 80، جي 80 لغيناها. بعدين الجي 0 نلغي نقطة الصفر، جي 53، بعدين نطلع للزيت 0، بعدها إكس 0 واي 0 M 5 M 9 قاف السبين عن دوران، بعدين M 30 إنهاء البرنامج. فهو على هذا الشكل. فالأداة راح تكون هون، راح تجي لهاي النقطة من مقدار هون 10، راح تنزل لهذا السطح، تقطع مقدار معين 2 ملم، عفوا تجي لهون، بعدين راح تجي لهون، يعني راح تكون تجي لهون تنزل لهون على الصفر كانت،
راح تقطع مقدار 2 ملم، بترجع تطلع 1 ملم، بترجع تطلع، ترجع تقطع وتطلع. في عنا كمان هون بالشيت ماوس فينا نطلع لبرا مشان إذا كان عنا ثقب عميق، فبهذه الحالة لما نستخرج هذا الخارج إنه بنستفيد من حالتين. أول شيء بيكب الرايش لبرا، تاني شيء بيدخل داخل الثقب سائل التبريد، فهذا بيساعد على عملية فتح الثقب. فنحن هون إذا كان عندنا ثقب فيفضل إنه نحاول نرجع الأداة إلى مستوى الأمان أو مستوى اللي بدأت منه قبل ما يبدأ من الخامة. فهي كانت الدورة جي 73. هلا راح نشوف مثال راح نكتبه كمان على البرنامج، راح نشوف كيف بدها تنفذ لهاي الرسمة.